les astuces اللي نقدر نعطيكم باش تقدر تجيكم une acceptation. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في une nouvelle vidéo sur ma chaîne Little World of Hiba. alors قبل ما نبداو بغيت نشكر كل واحد خلى ليا كومونتير، خلى ليا جيم، تابونا معايا في لاشين، شجعوني، كلكم كنشكركم زعما ça me fait plaisir وهادشي خلاني انني نوض ونصور لكم une autre vidéo encore plus intéressant. alors كيف ما شفتوا في لو تيتر غادي ندوي على دي astuces اللي ضروري كل واحد كيدير لا بروسيدور كامبوس فرانس يكون عارفهم. alors غندوي على 3 points اللي هما مهمين: le choix de formation, la lettre de motivation ou l'avis d'entretien. alors هاد لي 3 points خاص كل واحد يكون عارف اشنو هما لي ترو اللي كاينين فيهم، شنو هما الحوايج ا ايفيتي. alors في لو شوا دو فورماسيون غندوي على جوج الحوايج. غندوي على النيفو ديتود. نيفو ديتود سا فو دير يعني غادي انت غتكون في دوزيام اني، غادي تدفع لتروازيام اني لوجيكمون، غتدفع لتروازيام اني يعني ال 3. هنا عندهم دوزيام اني ال 2، تروازيام اني ال 3، الماستر ام 1 ام 2. دونك غتدفع ال 3. عندك 6 شوا. alors اشنو غادي دير؟ غادي تشد 5 شوا غادي تدفعهم ل ال 2، يعني غتعاود هذاك العام اللي انت ديجا كتقراه في المغرب، و غتخلي 2 شوا غادي تدفعهم ال 3 هكا باش تاوغمونتي لي شانس ديالك. alors لو دوزيام بوين هو لو شوا دي فيل، وهنا ديما خاصنا نمشيو لي فيل موان سيليكتيف ولا بلوتو نون سيليكتيف. هنا غتجيك لا كاستيون ديال باش غنعرف لي موان سيليكتيف من لي بلو سيليكتيف. انا غنقول لك اون بتيت اسوس اللي غادي تتبعها وغادي تعرف. alors ملي كتمشي كتكتب باغ اكزومبل ليسونس بيولوجي اورليون، كيعطيك هاد لاباج هادي، كتمشي كدير دوزيام اني ولا تروازيام اني، شوف انت على حساب لو نيفو ديتود اللي ديجا دوينا عليه، و كتمشي كدير سيليكسيوني اجوتي او باني. ملي كتاجوتي او باني كتمشي لو باني ديالك كتلقى هذاك لو شوا اللي درتي، كدير كونسولتي. مني كتكونسولتي كطلع لك هاد لا فينيتر. alors هذيك لا بارتي سيليكسيوني هي ديال لي بريروكي. alors هنا كتشوف واش il exige le niveau de français. هنا غتلقى كاتبين تي سي اف مينيموم بي 2، دونك هنا كتعرف انه ما غيقبلوش بي 1 ولا A1 ولا A2 امبوسيبل، دونك غير تي سي اف بي 2. و ابري غتلقى دي موديول كاتبينهم، دونك الا كانوا كاتبين دي موديول غتعرف ان لا فيل سيليكتيف ولا لونيفرسيتي بلوتو هي اللي سيليكتيف، حيتاش الا كانوا كيقولوا غير تي سي اف بي 2 دوكو ما كيديوهاش في لي بريروكي، يعني لي نوت ديال لي موديول ديال هذيك لا فورماسيون اللي انت اختاريتي. alors باش نزيد نسهل عليكم ونعطيكم quelques villes moins sélectives. par exemple عندك اورليون، تور، كليرمون-فيرون، لو هافر، اميان. alors des fois تقدروا تدفعوا لهاد لي فيل هادي اللي موان سيليكتيف، ما تهزوش وتقولوا علاش، حيت سا ديبون دي فوا كيهزوا مثلا الا كانوا دي فيل ديال لو نور هزوا وسيليكسيوناو دي ستوديون، يقدروا لي فيل دو سود ما يهزوش ولا يهزوا قليل، واخا كتكون فيهم دي فيل اللي هما موان سيليكتيف، ولكن كتبقى كيف قلت لكم كيسيون شونس. alors لو دوزيام بوين اللي كنا قلنا في الحوايج اللي خصنا نردوا ليهم البال فاش نكونوا كنديروا لا بروسيدور كامبوس فرانس هي لا ليتر دو موتيفاسيون. وهذه حاجه ضروريه حيتاش هنايا كيردوا ليها البال وكيقراوها مزيان، كيشوفوا واش هذاك ليتوديون a bien rédigé هذيك لا ليتر موتيفاسيون، il est bien motivé ou pas، جاي بصح يقرا ولا لا. كوبي كولي ا ايفيتي. شي لتر موتيفاسيون ديال شي واحد قبلاتو شي يونيفرسيتي ناخذ لتر موتيفاسيون ديالو، دونك تقدر تقبلني حتى انا. هادشي تا هو ايفيتي، حيتاش خاص يكون البروجي بيرسونيل ديالك عارفو وبيه باش كتقدر تكتب لو بروجي ديتود و البروجي بروفيسيونيل. لي موتيفاسيون تقدر هما اللي نقول انه تقدر تاخذهم من الانترنت، حيتاش كيكونوا زعما تيبيك، ماشي زعما غادي تجيب شي حاجه زعما من عندك. لي موتيفاسيون ديال كلشي راه باين علاش باغي يجي يقرا في فرنسا وعلاش ما باغيش يكمل في المغرب، دونك هادشي تقدر تاخذو من الانترنت. مي البروجي ديتود ديالك راه
غيكون ديالك، حيت انت غتسيتي فيه الكورسوس ديالك شنو قريتي، والبروجي بروفيسيونيل يعني اشنو باغي دير من بعد. باغ اكزومبل واحد داير بيولوجي تقدر تقول غنكمل الدكتوراه ولا غنكمل ماستر وباش نكون مثلا بروف. troisième بوين هو لافي دونتروتيان واللي ما كيردوش ليه الناس بزاف البالي، هو الا تعطاك افي ديفافورابل كيقدر ياثر لك على ليتود دوسي، ما كيشوفوش اصلا الدوسي ديالك. الا تعطاك افي ديفافورابل دو لا بار ديال داك لو كونسيي اللي دوز لك لونتروتيان، الكونسيي ديال كامبوس فرانس، اثر على الفيزا ديالك، كيقدروا ما يعطيوكش غير حيت هذاك لافي ديفافورابل. الوغ خاصكم تردوا البال مزيان ملي تكونوا غاديين دوزو لونتروتيان، تحاولوا انكم ما تكونوش ستريسي، ما تكونوش كتبان، حيت الا كنتو ستريسي غير حيتاش كدوزو ان اونتروتيان بور لا بروميير فوا، هما غيتحبوكم بحال راكم ما عارفين. حيت الا كنتو ستريسي غادي يقدر يقول انه ماشي نتوما اللي درتو لا بروسيدور، وتقدر تلف لكم الهضره، وغادي يعرف انه ماشي نتوما اللي كتبتو هذيك لا ليتر موتيفاسيون ونتوما اللي درتو لي شوا. دونك داكشي علاش كنقول لكم كونوا نتوما اللي كديروا لا بروسيدور دو ا زد، باش ملي تمشيو في لونتروتيان تكونوا كتعرفوا اشنو كتقولوا، يعني هذاك الشيء ديالكم. ولا ليتر الا كنتو درتو ليها كوبي كولي ولا خديتو ديال شي واحد اخر، ملي غيقول لكم فوالا قولوا لي لي موتيفاسيون ديالكم وعلاش باغيين تمشيو لفرنسا، ما غاديش تعرفوا تجاوبوا دغيا، يعني غادي يعرف انه كيك شوز كي فا با، ويقدر يعطيكم ان افي ديفافور. الوغ دابا قلت لكم لي 3 بوين اللي خصكم تردوا ليهم البال. دابا بغيت نقول لكم شي حوايج اللي كتقدروا ديروهم ويقدروا ياثروا ولكن نتوما ما غيبانوش لكم. باغ اكزومبل ملي غتكونوا كتسكانيو في لي ديبلوم ديالكم، حيت كيعطيوكم كل عام كتحطوا الدبلوم اللي قريتو. باغ اكزومبل كاينين شي ناس اللي كيقدروا يخدموا ما بين مثلا ليسونس والماستر، وكيكون عندهم هذاك لاني ما قراوهاش، وهما كيسحب لهم خاصهم يسكانيو غير لي ديبلوم ديالهم. الوغ كيخليوها بكم اني هاد لاني بلونش ا ايفيتي، حيتاش نتوما خدمتو دوكو فو ميو تحطوا هذيك مثلا عندكم شي اتيستاسيون ولا شي ما عرفت شي بولتان دو بي ولا شي حاجه كيبين انكم نتوما راكم خدمتو في هذاك العام. واخا تكونوا غير درتو مثلا شي كنتو مثلا بينيفولا في شي اسوسياسيون ولا شي حاجه، المهم تبينوا ليهم انكم ما بقيتوش جالسين غير في الدار وما خدمتوش، ولا المهم ما تبانش ليهم اني بلونش، يعني لاني بلونش ايفي. الوغ نقدر نقول لكم حتى دبروا عليها باش تجيبوها، وهكا ما تخليوش اني بلونش، حيتاش شي حاجه اللي كتمينيميزي الدوسي ديالكم. الوغ كنتوما في حاجه انكم تزيدوا تطلعوا وتبينوا لهم انكم اون بيرسون بيان موتيفي. اللي تقدروا تزيدوها حتى هي لي ليتر دو ريكومونداسيون، غادي تكون عندكم ضروري شي بروف عزيز عليكم في لافاك ولا في السونتر، شي بروف اللي ما عرفت زعما عندكم معاه الماده ديالو، عندكم معاه طلبوه قولوا ليه فوالا كنديروا لا بروسيدور كامبوس فرانس، عافاك تقدر تكتب لينا اون ليتر دو ريكومونداسيون، راه ما غاديش ايزيتي، حيتاش غادي يقدر يقول لك جيب لي الموديل وانا نعمرو. جيب لي الموديل غتلقاه في سور انترنت ليتر دو ريكومونداسيون، وغادي تامبريميها وهو يكمل ويدير لك الكاشي. دونك هادشي كيزيد حتى هو في الدوسي ديالكم، وغيشوفوا اون ليتر دو ريكومونداسيون من عند ان بروف. دونك شي حاجه اللي هي مزيانه واخا ما كيطلبوهاش نتوما زيدوا. الوغ اخر حاجه غادي نقول لكم واللي هي ملي تساليو دفعوا كلشي وانتم كتسناو، ما تبقاوش تسناو بلا ما ديروا شي حاجه. ضروري غيبقى يقول لكم راسكم واش خصني ندير شي حاجه ولا صافي نتسنى. بون ديروا واحد الحاجه اللي هي شاك جور حاولوا انكم تصيفطوا دي ميل لهادوك لي زونيفرسيتي اللي اختاريتو. دونك صيفطوا ليهم كوم كوا راه فوزافي في هذيك لا بروسيدور كامبوس فرانس، صيفطوا ليهم الدوسي تو. دونك قولوا ليهم كوم كوا فوزيت زعما موتيفي بار لي زيتود ان فرانس، و حاولوا تبينوا ليهم، حاولوا تاخذوا حتى من ليتر موتيفاسيون شي حاجه وحطوها. المهم يكون ميساج قصير باش يقدروا يقراوه، هما راه يقدروا ما يجاوبوكمش ولكن كيشوفوا كاع. المهم هو تبقى ليهم سميتكم في عقلهم، يعني ملي غيوصل لهم الدوسي ديالكم غادي يقولوا هاد لو نون فايت شفنا هذوك لي 7 شوا، نتوما ديروا اللي عليكم وكتبقى الكمال على الله كيف كنقولوا. الله يسهل على كل واحد والله ييسر لكل واحد. هما لي زاسيوس اللي نقدر نعطيكم باش تقدر تجيكم اون اكسبتاسيون. كنقول لكم غتقدروا ديروا هادشي كامل والبورسونتاج كيبقى 90%،
يعني كتبقى ديما اللي مكتبه لي شي حاجه راه كتجيه، مكتبه لكم فراس مكتبه لكم فرنسا بيان سور راه غادي تقبلوا فيها. هادشي اللي كان بور سيت فيديو، كنتمنى تكون فاتكم، وما تنساوش تخليو ليا دي بوس بلو الا عجبتكم لا فيديو، تابوناو في لاشين الا باقي ما تابونيتوش، وتخليو ليا دي كومونتير فيهم دي كريتيك بوزيتيف نيجاتيف. كنرحب بكاع لي كومونتير. على بروشين فيديو، بسلامه.